اضغط زر الاعجاب واشترك في قناتي، فإن الاشتراك معي في قناتي يشجعني بصورة لا توصف، ولا تنسى تعليقا جميلا مثلك. هيا بنا. بين الحين والآخر تطفو إلى السطح منجزات علمية باكتشاف جين الشذوذ الجنسي، والتي تزعم أن المثلية الجنسية هي أمر طبيعي وفطري لدى البشر. تمثل مثل هذه الأبحاث أو الأخبار الإعلامية إحدى المرتكزات الرئيسية التي يقوم عليها الخطاب الإلحادي الذي يروج بأن المثلية الجنسية ليست علة أو مرضا عضويا أو خللا نفسيا، وإنما هي خيار مشروع للغاية، لأنها طبيعة موروثة في الحمض النووي البشري يولد بها الإنسان ولا يمكن إزالتها منه فضلا عن عقابه بسببها، كما تدعو إلى ذلك الأديان السماوية. في هذا الإطار وعلى سبيل المثال يرى الملحد ريتشارد دوكنز أن التطور يفسر المثلية الجنسية بشكل كامل عبر عدة نظريات. أما الملحد العربي شريف جابر فيرى أن المثلية الجنسية سلوك طبيعي لا ينبغي الخوف أو التخلص منه، وإنما يجب دعمه والتصالح معه. إذن ما هي حقيقة الادعاءات العلمية حول الشذوذ الجنسي؟ وهل المثلية الجنسية سلوك طبيعي ناشئ عن موروث جيني تطور عبر آلاف السنوات، أم هي سلوك مكتسب وخلل نفسي مرتبط بعدة عوامل اجتماعية وبيئية؟ كيف نفسر المثلية الجنسية؟ إذن يقوم الخطاب الداعم للمثلية الجنسية بنشر فكرة طبيعية الشذوذ الجنسي معتمدا على ثلاثة أمور. الأمر الأول هو مقارنة السلوك البشري بالسلوك الحيواني، إذ أن كثيرا من الحيوانات قد تمت ملاحظة ممارستها لسلوك جنسي مثلي. والأمر الثاني هي الزعم بوجود كود جيني معين مسؤول عن الشذوذ الجنسي. أما الأمر الثالث يتمحور حول أن المتغيرات البيئية والعوامل الاجتماعية لا علاقة لها بتحديد التوجه والهوية الجنسية. والظاهر أن هذه الأمور الثلاثة التي ذكرنا تواجه شكا كبيرا في مصداقيتها، وهو ما يؤكده الكاتبان العلميان الأخوان نيل وبيريار وايت هيد في كتابهما جيناتي جعلتني أفعلها، اللذان يقولان في مقدمته إن الغرب كان موضوعا لحملة من التضليل والخداع في السنوات العشرين أو الثلاثين الأخيرة، جعلت مؤسساته العامة من المشرعين إلى القضاة ومن الكنائس إلى التخصصات الذهنية الصحية يؤمنون بشكل واسع أن المثلية الجنسية موروثة عضويا وبالتالي لا يمكن تغييرها. وهو الرأي الذي يتفق فيه المحلل الإعلامي مارك دايس معهما قائلا بأن الإعلام الليبرالي أجرى عملية غسيل مخ من خلال بروباغندا المثليين الجنسيين حتى يقنع الأمريكان بارتفاع نسب الشذوذ الجنسي، وبالتالي ماذا يكون؟ طبعا الإقناع لأصحاب القلوب الضعيفة. وقبل هذا فلنعرف السلوك المثلي لدى الحيوانات. يعتبر كثير من العلماء أن الاستدلال بالسلوك المثلي الجنسي لدى الحيوانات على صحة وغريزية السلوك المثلي البشري هو استدلال خاطئ من وجهين. الوجه الأول هو أن الغرائز والسلوكيات الحيوانية لا يصح قياسها على مثيلتها الإنسانية، أي لا يصح قياسها على الإنسان. فمثلا تقوم بعض القطط إناث وذكور بقتل القطط الصغيرة حتى لو كانت أبنائها، وهو فعل بسبب غريزي في القطط بسبب بعض التغيرات السيكولوجية والعضوية في سلوك كهذا. يصبح من العبث أن يقتل الإنسان أخيه الإنسان بدعوى أن هذا السلوك طبيعي لدى الحيوانات، فلكل نوع كائن حي تركيبته البنيوية والوظيفية المختلفة تمام الاختلاف عن النوع الآخر. أما الوجه الثاني لرفض قياس السلوك المثلي للحيوانات على السلوك المثلي للبشر هو أن غالب الحيوانات التي تمارس السلوك الجنسي المثلي لا تمارسه من دافع الشهوة والرغبة الجنسية، وإنما تمارسه لأسباب متنوعة لا علاقة لها في الغالب بميل جنسي تجاه نفس الجنس. ومن ضمن أسباب المثلية الجنسية في مملكة الحيوان إعلان الذكر السيطرة على الذكور الآخرين، وإظهار الذكر المتسيد لهيمنته على أرض معينة، وإثبات الذكر لرجولته أمام الإناث التي تبحث عن الأقوى، وهي مبررات مختلفة بالكلية عن المبررات التي تقدمها البروباغندا الداعمة للمثلية الجنسية. وبذلك فقد أثبتت دراسة أن السلوك الجنسي يكتسب على الأقل جزئيا خلال التنشئة، ويتأثر بشكل قوي بالتربية منذ الصغر وليس شيئا فطريا ثابتا مغروسا. ومع ذلك فقد سأل بعض الباحثين هل الغرائز الطبيعية هي وحدها المحددة للسلوك الجنسي لدى الحيوانات، أم أن للعوامل الاجتماعية دورا في تحديد الميول الجنسي؟ ففي أحد التجارب قام مجموعة من العلماء بفصل مجموعة من القردة الذكور عن أمهاتهم، وتمت تنشئتهم دون وجود الأم. عندما كبرت هذه القردة وتم تقديم قردة أنثى مقبولة جنسيا لهم، احتار
القردة وظلوا يتخبطون في الصغراب، بل حاولت بعض القردة الذكور التناسل مع القردة الأنثى إلا أنهم فشلوا. أثبتت هذه الدراسة إذن أن السلوك الجنسي يكتسب على الأقل جزئيا خلال التنشئة ويتأثر بشكل قوي بالتربية منذ الصغر، وليس شيئا فطريا ثابتا مغروسا منذ الولادة. وفي عالم الإعلام ومصداقية جين الشذوذ الجنسي كثيرا ما تتصدر الصحف والمواقع الإلكترونية بعض العناوين من نوعية اكتشاف جين الشذوذ أو دراسة تثبت الأصل الجيني للتوجه الجنسي، لكن يبدو أن أغلب هذه العناوين مشكوك في مصداقيتها ومدى صحتها. فعلى سبيل المثال، وفي أحد الحوادث الملفتة قام عالم الوراثة الأمريكي الشهير والمؤيد للمثلية الجنسية دين هامر بإجراء بحث يزعم فيه الربط بين علم الجينات والمثلية الجنسية. تلقت الصحف الأمريكية الخبر بسرعة كبيرة تحت عنوان صريح: باحث يكتشف جين الشذوذ الجنسي. ورغم جاذبية هذا العنوان الكبير ودلالته الصريحة بالنسبة للقارئ العادي، إلا أن دين هامر الذي قام بهذا البحث نفسه نفى هذا الأمر وصرح قائلا بعد انتشار الخبر: لم نكتشف الجين المسؤول عن التوجه الجنسي، بل نعتقد أنه ليس موجودا أصلا. فهامر نفسه وهو المنافح بشدة عن جينية الشذوذ الجنسي يعتقد أن أي محاولة لإثبات وجود جين واحد يحكم المثلية الجنسية هي محاولة عبثية فارغة. ففي الدراسات الجينية للسلوك الجنسي، وبعيدا عن الدراسات التي يتم الترويج لها إعلاميا، أجرى فريق من الباحثين بجامعة نورث ويسترن الأمريكية دراسة علمية عام 2014 شملت فحص الحمض النووي ل400 ذكر من المثليين الجنسيين. لم يتمكن الباحثون من العثور على جين واحد مسؤول عن توجههم الجنسي. لكن هل الدراسات المتعلقة بالشذوذ الجنسي مثلها كمثل الدراسات المتعلقة بالأمراض العضوية؟ يبدو أن الأمر ليس كذلك. فالبحث عن جين الشذوذ الجنسي تكمن فيه إشكالية ضخمة، وهي أن الدراسات الجينية السلوكية ليست محددة بشكل قطعي للسلوك البشري كما يحدد جين معين مرض معين. فإذا جعلنا الجينات تحت مجهر نسب الشذوذ الجنسي، فمؤسسة 1 كل 10 تقوم بجانب عشرات المؤسسات الأخرى بتعميم فكرة أن نسبة 10% من السكان هم مثليون بالطبيعة. لكن هل هذه النسبة حقيقية؟ بحلول عام 2012 أجريت أكثر من 30 دراسة استقصائية في بلاد غربية لتحديد نسب الشواذ جنسيا. لم تقترب واحد من الدراسات حول نسبة 10%، وإنما تراوحت كل النسب بين 2 إلى 3%. ومن الحقائق المثيرة للاهتمام وأن نسب الشذوذ الجنسي ترتفع بشكل ملحوظ وتسجل أحيانا معدلات قياسية في أوساط الكنائس الغربية. يقول الكاهن الأسقفي الأمريكي مالكولم بويد أنه قابل شواذا في المعاهد الدينية الكنسية أكثر مما قابل في حياته في هوليوود. وفي عام 2000 نشرت صحيفة التايمز البريطانية تقريرا يفيد بأن الوفيات الناتجة عن مرض الإيدز وسط رجال الدين المسيحيين الأمريكيين أكثر 10 مرات من نسب الوفيات بنفس المرض في الشعب ككل. ولا نحتاج إلى الإشارة إلى أن هذه النسب تعني بالضرورة طغيان عوامل اجتماعية مختلفة لا علاقة لها بالجينات والطبيعة البشرية. فلا يقول قائل بأن هذه فطرة، فالفطرة بريئة منكم. لذا أنت أو أنت، هل ترى أن هذه الظاهرة قد انتشرت بشكل مبالغ فيه في مجتمعنا؟ وفي نظرك ما السبب وراء هذا التفشي للشذوذ الجنسي أو المثلية الجنسية؟ اضغط زر الإعجاب وفعل زر الجرس واشترك في قناتي ليصلك كل جديد، ولا تنسى تعليقا جميلا مثلك.